السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ طبعا هذه ال compressor من الثلاجة، من ال window AC، اللي هو شو اسمه، مكيف النافذة. وهذه ال capacitor، هاك ال capacitor الوايرات موصلها، الابيض موصله بال horn، والاحمر موصله بالش اسمه بال C، والاسود موصله بال C اللي هو من ال wire العادي، بس الاسود الثاني الاصلي الاسود هذا موصله شو اسمه بالفيش already. Okay، وهذه شلون تسوي ال vacuum pump. وهني بتحط شو اسمه الادابترات حق ال suction وحق الدفع. Okay، نجرب الحين ان شاء الله كل شيء تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. سلامتكم شباب.